Muslim United Production. أنا رشيد نكاز، مواطن جزائري. ايه، وش حاب لهنا؟ نحب نخدم البلاد إن شاء الله. وش دخلك انت في البلاد؟ كيف واش دخلني؟ وش دخلك انت في البلاد تعدل في البلاد؟ كيف واش دخلني؟ البلاد لاباس بها، البلاد مش محتاجين عباد كيفك. لا البلاد لاباس بها والو، راهي misère في كل لاباس الولايات. بهم الناس، كش ما شفت واحد قاعد يشكي ولا واحد قاعد يعيط. يبكوا كاع، راك انتم اللي محتاجة كل تغرسوا لهم شيء. في افكار مش ما مليحة في تقدرش راسهم. تقول هكاك. فزوا في البلاد. كي نشوف الشبيبة ضايعة في الكيف ولا في القرعة، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي نشوف ال jeune اللي diplômé قداه نسنا هو يشومي، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي نشوف المعلم والطالب ضربوهم عاجل مطالب، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي نشوف العار في السبيطار ولا violence اللي في الستار، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي نشوف العدالة راي نايمة والحقرة قايمة وراي دايمة، كي نشوف الصوارد راي كاينة والناس في الهم راهي عايمة، كي نشوف بلادنا راي هايلة وراهم مدينها للهاوية، ولادها في داهية مش هانية، تايهة ساهية وديما هاملة. وانت حاب نغمض عيني عاد الحالة، حب السيف نهبط راسي ندير سياسة النعامة، تروح تقول قدام العامة باللي انا حايب فتنة، وانا روحي دمي ولحمي عاد البلاد مديتهم فدية. ما تهدرش ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي وش لسانك، اسكت sinon تدي حسابك. ما تهدرش ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي يا قسامك مات الحكاية مش كسانك. ما تهدرش. يا سلام يا سلام، اليوم ممنوع تنكر المنكر حتى باللسان، اسمع وافهمها مليح. يا سلام يا سلام، اليوم اللي يدير الخير يقولوا عليها وتعفسات وتعفسات. ها كي نشوفوا سوريا وليبيا اموات وبلاد مريبه، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي نشوف واش داروا في l'Égypte ونشوف جرائم الجيش، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي نشوف حالة فلسطين والحكام كيفاه ساكتين، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. كي فرنسا تمد العقاب للطفلة اللي تدير نقاب، c'est normal، شي هدايا انا ما يعجبني. وانت حاب نغمض عيني عاد الحالة، حب السيف نهبط راسي ندير سياسة النعامة، تروح تقول قدام العامة باللي انا حايب فتنة، وانا روحي دمي ولحمي عاد البلاد مديتهم فدية. ما تهدرش ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي وش لسانك، اسكت sinon تدي حسابك. ما تهدرش ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي يا قسامك مات الحكاية مش كسانك. ما تهدرش. ما تشوف باللي الدعوة راي في حالة، وباللي فاد البلاد بدات بزاف عباد دبات جيعانة. ما تهدرش. ما تشوفهم ما دافعوش على صاحب السيرة، وتشوفهم باه ترضى فرنسا راحوا يجروا للمسيرة. ما تهدرش. ما تشوفهم حيفسدوا الأرض والمزارع، وعالصوارد حبوا يضحيوا بالسكان اللي في عين صالح. ما تهدرش. ابقى مقلق معلق فمك مغلق مغرق، الناس تتفوق وحنا يعني دامنا معوق. ما تهدرش. ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي وش لسانك، اسكت sinon تدي حسابك. ما تهدرش. ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي يا قسامك مات الحكاية مش كسانك. ما تهدرش. ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي وش لسانك، اسكت sinon تدي حسابك. ما تهدرش. ابقى ساكت ساكت، تحكم برك لسانك لسانك، قالوا لي يا قسامك مات الحكاية مش كسانك. ما تهدرش. كيفاه ما نهضرش في 48 ولاية نشوف الناس تبكي، الناس تبات برا في القيطون مع النور تطيح. ما تهدرش. كيفاه ما نهضرش وانا شفت الشباب بلا خدمة بلا مستقبل والكيف والشراب دايرين رايهم. ما تهدرش.